ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من اسرار وفوائد. النهارده في اسرار وفوائد هنتكلم عن واحد من الادويه الطبيعيه المهمله اللي للاسف احنا بنرميها في الزباله وما نعرفش قيمتها الحقيقيه والطبيه، زي ما احنا مثلا بنرمي قشر البصل، زي ما احنا بنرمي قشر الموز، زي ما احنا بنرمي قشر الرمان، زي ما احنا بنرمي قشر البيض. النهارده هنتكلم عن نواة التمر واستعمالات نواة التمر الطبية والدراسات والفوائد اللي اتعملت عن أنوية التمر ودورها في علاج الأمراض المختلفة. إن شاء الله يعني بعد بس ما أنا أخلص الأغذية بتاعة القرآن والسنة أو الأغذية اللي ذكرها الرسول عليه الصلاة والسلام والأدوية اللي ذكرها الرسول عليه الصلاة والسلام في الحلقات اللي جاية، هعمل لكم حلقات عن الأدوية الطبيعية المهملة دي، زي قشر الرمان، زي قشر البيض، زي قشر الموز، زي قشر البصل، وازاي تقدر تستفاد منهم وتحولهم لأدوية، وازاي اللي انت تحافظ عليهم وما ترميهمش في الزبالة. يعني شوف، أساس أنوية التمر، احنا في عندنا مادة فعالة بتكون موجودة بكثرة في أنوية التمر اسمها برو أنثوسيانيدين. هي دي الأساس بتاعة الفايدة بتاعة أنوية التمر، بالإضافة إن أنوية التمر اتعمل عنها دراسات كتير. يعني من النهاردة بالله عليك أنا مش عاوزك ترمي نواة التمر تاني بعد اللي أنت هتسمعه في الحلقة دي. أنت هتتفاجئ بالدراسات والفوائد الجامة للنواة التمر. طيب، احنا معانا النهاردة 10 أمراض، 8 تأثيرات جيدة للجسم و10 دراسات. أول دراسة اتعملت في 27 أكتوبر 2018 في مصر بتتكلم إن أنوية التمر فعالة جدا في وقاية الجهاز العصبي المركزي من الدمار، وخاصة لو استخدمتها مع الزبادي. اما انت بتيجي تستخدم أنوية التمر بتعمل ايه؟ جيب نواة التمر بعد ما انت بتاكل التمر او البلح، وتاخدها تجففها في الشمس لمدة 3 أيام، وبعد ما تجففها في الشمس بتاخدها البيت وتدقها بالهون. خلي بالك، ما ينفعش اللي انت تطحن أنوية التمر على طول على المطحنة بتاعة الخلاط الصغير بتاعك في البيت. لو عملت ده المطحنة هتتدمر، لأن نواة التمر شديدة، ممكن اللي هي تكسر لك المطحنة. فأنت الأول لازم تدقه بالمدقة أو إيد الهون، وبعد ما تدقه بالمدقه او ايد الهون ممكن تطحنها، مفيش مشكله خالص. بعد ما تطحنها هتبقى بودر، خدها بقى حمصها وكانك بتحمص بالظبط بن، وساعتها ممكن تحطها مثلا نص معلقه صغيره على كوبايه زبادي وتاكلها بالهنا والشفا عشان تحقق المراد ده. أنوية التمر كمان بتغذي القولون عشان الالياف اللي فيها. فالدراسه اللي اتعملت في 27 اكتوبر 2018 في مصر بتتكلم عن ان نواة التمر فعالة في الوقاية من المشاكل العصبية والأمراض العصبية. الأمراض العصبية زي مثلا مشاكل الذاكرة والضعف والإجهاد وعدم التركيز، زي بقى اللي أكدها دراسة اللي اتعملت في 30 إبريل 2019 في إيران. الدراسة دي بتتكلم عن إن نواة التمر فعالة جدا في تقوية منطقة في الدماغ. احنا عندنا الدماغ يا جماعة مناطق، من ضمن المناطق اللي موجودة في الدماغ منطقة اسمها الحصين. الحصين هي المنطقة المسؤولة عن الذاكرة في الدماغ. وجدوا في الدراسة اللي اتعملت في إيران في 30 إبريل 2019 إن المنطقة بتاعت الحصين دي، وهي اسمها حصين عشان شبه الحصان، حصين تصغير حصان يعني. المنطقة دي قوية جدا في نواة التمر بتقوي عمل المنطقة دي في الذاكرة، وبالذات في الذاكرة بتاعة الأماكن.
يعني اللي انت تبقى ماشي في الشارع وتفتكر الشارع ده بيودي فين ورايح على فين، واللي كان في سوبر ماركت في الشارع ده وكان في صيدليه في الشارع ده، اللي هي ذاكره الاماكن. المنطقه دي هي المسؤوله عن الذاكره دي. فانت لو عندك ضعف في الذاكره او عندك ضعف في التركيز، عندك دراستين هما بتتكلم عن دور نواه التمر في اللي هي تقوي الذاكره جدا وتقوي التركيز جدا، وخاصه للناس اللي بينسوا الاماكن وبينسوا الاسماء وبينسوا الارقام. انا عاوزك اللي انت تبتدي من النهارده لو في عندك حاجه زي كده، اللي انت تبتدي تشرب القهوه بتاعه انويه التمر بانتظام 3 مرات، كانك بتعمل قهوه عاديه خالص، بس بدل ما بتستخدم البن بتستخدم نواه التمر بالطريقه اللي انا قلت عليها، اللي هي ايه، نجففها ونحمصها ونشربها 3 مرات. الدراسه الثالثه في 31 مايو 2015 في جامعه حلوان في مصر برضو، ان انويه التمر فعاله جدا في خفض سكر الدم وخفض انزيمات الكبد، وكمان ضبط وظائف الكلى. يعني لو واحد عنده ارتفاع في الوظائف بتاعه الكبد، احنا اتكلمنا في الحلقه بتاعه التمر وقلنا ان التمر من الادويه كمان اللي بتساعد الكبد جدا. على فكره التمر والعسل من ادويه الكبد يا جماعه، يعني دي اساسيات، كانوا اساتذتنا بتوع الكبد بيعلمونا هذا الكلام. فانت عندك كمان مع التمر والعسل ضيف كمان من ادويه واغذيه الكبد النواه بتاعه التمر ذات نفسها، اللي احنا ممكن نحمصها ونطحنها ونشربها بانتظام لو احنا عندنا ارتفاع في وظائف الكلى، في مشاكل في وظائف الكلى، في ارتفاع في سكر الدم. هتساعدك كتير جدا اللي سكرك ان شاء الله يتعالج ويبقى في معدله الطبيعي. الدراسه الرابعه، يا ريت يا جماعه اللي انتوا كنتوا بتكتبوا معايا، يعني الدراسه الرابعه في 8 مايو 2015 في جامعه الملك خالد في السعوديه، بتتكلم ان انويه التمر فعاله جدا في علاج برضه المشاكل بتاعه الكبد والكلى، نفس القصه اللي هي بتحمي الكبد والكلى من المشاكل اللي بتاكده، او نفس الدراسه اللي اتعملت، او نفس الاستخدام اللي اتعمل عنه الدراسه اللي اتعملت في مصر في 31 مايو 2015 من نفس السنه. في 31 يناير 2014 اتعملت دراسه برضه في ايران بتتكلم ان انويه التمر فعاله جدا في علاج ارتفاع كوليسترول الدم الضار. احنا عندنا قلنا الكوليسترول نوعين، الكوليسترول منخفض الكثافه والكوليسترول عالي الكثافه، واحنا عشان نحفظها لكم بطريقه سهله وبسيطه عشان ما تنسوهاش، قلنا اللي احنا عاوزين دايما الواطي اللي هو المنخفض يعني يفضل واطي، تمام كده، والعالي يفضل عالي. نواه التمر بتنزل الكوليسترول الواطي اللي هو منخفض الكثافه وبتظبطه مع زيت الزيتون، مع زيت بذر الكتان. كل دي ادويه احنا ان شاء الله لما نيجي نتكلم في الزيوت، وهنعمل حلقات ان شاء الله جميله جدا في الزيوت ان شاء الله، هنتكلم برضه عن دور الزيوت والاوميجا 3 والاوميجا 9 والقصه دي باستفاضه ان شاء الله. فانا عاوزك اللي انت لو انت عندك ارتفاع في كوليسترول الدم، لو سمحت استخدم القهوه بتاعه نواه التمر بانتظام 3 مرات، هتساعدك جدا. لاحظ احنا كنا بنتكلم من شويه عن ايه؟ اللي في دراستين بتتكلم عن ان انويه التمر بتساعد جدا الكبد اللي هو اصلا مسؤول عن برضه تخفيض الكوليسترول في الدم، واللي عشان الكبد اربط بقى الكلام ببعضه، هنبتدي نربط لك الكلام ببعضه عشان تبقى انت فاهم نباتات طبيه. وعشان الكبد هو منطقه الحصين، هما الاثنين بيستخدموا ماده واحده، هذه الماده الجسم بيستخدمها الكبد عشان يخلص الدهون اللي عليه، وفي نفس الوقت الماده دي بتستخدمها منطقه الحصين عشان ترتب الذاكره. عشان كده التمر فعال جدا برضه، او نوى التمر فعال في علاج ضعف الذاكره، لانه بيساعد الكبد اللي هو ما يستخدمش الماده دي كتير، هنا بقى الحصين يستخدمها، فبالتالي ذاكرتك تتحسن جدا. فكله مرتبط بكله، والدراسات كلها بتتكلم في ناحيه واحده وفاعليه واحده وكفاءه واحده لانويه التمر. الدراسه اللي اتعملت في 20 يناير في 2015 في كندا، معانا هنا دراسه هم غربيه اهو، بتتكلم ان التمر فيه او انويه التمر فيه بعض البروتينات، من ضمنها احد المواد الطبيعيه اسمها كارنوزين. الكارنوزين ده عباره عن 2 من الاحماض الامينيه مربوطين ببعض. الكارنوزين ده فعال جدا في علاج المشاكل بتاعه العين. يعني انت لو استخدمت كمان المسحوق بتاع نوى التمر ككحل هيقوي لك العين جدا، وهيحد النظر جدا، وهيساعدك في المشاكل بتاعه العين زي الماء البيضاء. عشان كده يا جماعه
في بعض الناس بتستخدم انويه التمر ككحل. هو الكحل ده، وهنبقى نعمل ان شاء الله حلقه عن الكحل والاكحال وايه قصه الكحل والايفيدنس بيزد عنها، اللي هي الدراسات اللي اتعملت عنها والدليل العلمي على استخدام الكحل للعين، والسنه بتاعت الرسول عليه الصلاه والسلام في استخدام الكحل في كده. من ضمن الاكحال بتاعتنا الانويه بتاعت التمر. استخدم نوع التمر عشان لو انت عندك مشاكل بعد تقدم في السن، الواحد نظره بيضعف، ممكن تستخدم نوع التمر ككحل، هتساعدك في علاج مشاكل العين طبقا للدراسه اللي اتعملت في كندا في 20 يناير 2015 اللي فات، بتتكلم ان في ماده فعاله اسمها كارنوزين، وان الماده الفعاله دي فعاله جدا في علاج المشاكل بتاعت بتاعت العين. طيب 25 يونيو في دراسه انا شفتها ظريفه كده اتعملت في تركيا في 2013، بتتكلم ان انويه التمر لو انت طحنتها وحطيتها في زيت الزيتون بتحفظ زيت الزيتون وبتمنع عنه اللي هو يتزنخ. فلو انت عندك زيت زيتون او اللي انت متعود اللي انت تجيب زيت زيتون بالسنه وبتخاف عليه اللي هو يعني ما يفسدش، اطحن نوى التمر وحط نوى التمر في زيت الزيتون، هو مش هيغير من طعمه ولا هيبوظه، وفي نفس الوقت هيحفظه من التزنخ ويحفظه من التلف. فاحنا بنعمل الكلام ده ازاي؟ طبعا بنحفظ دايما زيت الزيتون في منطقه دارك، منطقه ما يكونش فيها ضوء، زي مثلا في المطبخ، في منطقه معينه في المطبخ ما يكونش وصل لها ضوء ولا يكون وصل لها حراره، طبعا ما يكونش فوق البوتاجاز. فانت وانت بتحفظ زيت الزيتون حط فيه نواه التمر او مطحون نواه التمر. النواه بتاعت التمر هتحافظ لك على زيت الزيتون طول السنه ان شاء الله بدون ما يحصل له فساد او يحصل له ما يزنخش يعني. اخر دراسه هي بتتكلم عن ان انويه التمر فيها ماده فعاله بكميه علاجيه اسمها بروانسونيدين. الماده دي كمان بتعالج مشكله اسمها المثانه العصبيه عند الناس اللي هم الكبار في السن، وبالذات الستات بيعانوا منها، اللي تلاقي الست كل شويه رايحه على الحمام وبتعمل الميه، بتيجي تعمل الميه الست تلاقيها بتنزل نقطه ولا نقطتين او بتنزل كميه بسيطه من البول، تيجي مثلا تتوضى تكح كحه ينزل منها البول، تعطس ينزل منها البول. الموضوع ده بيعاني منه كتير جدا من امهاتنا. بنسمي القصه دي المثانه العصبيه. نوى التمر منشور عنه دراسه ان في ماده فعاله اسمها بروانسونيدين فعاله جدا في علاج برضو المشاكل بتاعه المثانه العصبيه. فلو انت عندك مثانه عصبيه او والدك او والدتك عنده المشكله دي، انصحيه اللي هو يعمل القهوه بتاعه انويه التمر بانتظام، هتساعده جدا وتفيده في علاج المشكله دي. وانا عاوز اطلب منكم طلب اخير قبل ما اختم حلقه النهارده، اللي انتوا لازم يكون عندكم شويه صبر يا جماعه في استخدام النباتات الطبيه. يعني حاول تقيم فعاليه النبات الطبي على الاقل بعد استخدامك المنتظم لمده 15 يوم. النباتات الطبيه مش مسكنه زي الادويه التانيه اللي موجوده في السوق. ما تاخدش انت حبايه مسكن بعد ساعتين ولا 3 الالم يزول، بس الالم هو المسكن ما عليكش الالم، المسكن سكنهولك، لكن بعد 8 ساعات 10 ساعات يوم هتلاقي الالم رجع لك تاني، على عكس النباتات الطبيه اطلاقا. النباتات الطبيه بتعالج لك جذر المرض او السبب بتاع المرض، طبعا مع مراعاه الاساسيات بتاعه التغذيه العلاجيه. اتمنى ان تكون حلقه النهارده من استخدامات نواه التمر عجبتك. لو الحلقه عجبتك ما تنساش تعمل لايك للفيديو، ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، وما تنساش تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. ما تنساش ان انت تشير الفيديو على الفيسبوك، ما تنساش ان انت تشيره على الجروبات بتاعه الفيسبوك وعلى الواتساب وعلى جروبات الواتساب. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.